خياتي وبنات عمي، قال لك تبدلتي وبديتي شينا حنونتي، قليل ما درتو فيا حنونه، قليل ما صبرت لكم حنونه، قليل ما جقممتو وسكت عليكم حنونه. سلام البنات ومرحبا بكم في قناة أم تميم. إن شاء الله كامل تكونوا ملاح وبخير وعلى خير. أنا الحمد لله في نعمة. اليوم إن شاء الله روتين جديد، نتمنى من قلبي يعجبكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم. ابدوه لي فضلا وليس أمرا بال j'aime، commentaire يكون شباب كيما وجوهكم وكيما قلوبكم البيضة. الله الله. وتاني اللي ما راهيش مشتركة في القناة نقول لك اشتركي، رانا قريب نلحقوا 50,000 مشترك. تشرفتوني البنات. اول حاجة بديتها لكم في الروتين هي الصبيحه، قهوة كحلة نقعد بها راسي parce que عندي يومين وانا سكتو برك، la voix تاعي راحت كامل. قراجمي، المناعة تاعي كي تنقص يحكموني القراجم، mais الحمد لله، كما قال جازت وكل شيء يجوز. بالنسبة للتحليه هذه البنات والله ما صورتها لكم، وهذا ال verrine الاخر يعني كنت درتها في الليل وما قعدتش، طاحوا عليها بسلامتهم بصحتهم. درت يعني تحلية عادية crème fraîche mascarpone، طلعتهم درت نص choco نص vanille وشمخت les boudoirs في القهوة. هذا ما كان. بالنسبة اللي راهم يسقسوني على les baffes يا البنات، هذا واش قعدوا لي وقيله واحد 10 حبات، راهم برومو 130,000. شوفوا راني نليكيدي فيهم 130,000، والتوصيل متوفر 58 ولاية. هنا في Alger توصيل 50,000، الولايات الاخرى كل وحده والسعر ديالها. بالنسبة لهاد les baffes البنات يتشارجاو ويمشوا يعني بالبلوتوث، تاكتيفيوهم بالبلوتوث مع تليفوناتكم، تجي فيهم carte mémoire، فيهم راديو البهجة، يشعلوا هكا multicolores، فيهم بزاف الوان تحبوا ديروهم في الغوج في ال noir في ال bleu، فيهم 3 couleurs، كاين ال rose ال bleu وال noir. مرحبا بكم، نخلي لكم numéro تاع التليفون اللي راهي حابة تكوموندي، يعني baffes صغير ويسمع ما شاء الله، اللي راهم حابين يديروا الحفلة، اللي حابين يديروا القهاوي، يديروا l'ambiance الهول مع la famille، هذا يوالمكم بزاف. و130,000 صدقوني جملة ما يديرش 130,000، راني نليكيدي فيه. المهم ومن بعد هنا رحت درت فطوري البنات، شوفوا درت دجاج محمر دوزنتو، زدت قطعت له حبه بطاطا، حبه فلفل des rondelles، وحبه بصل تاني en lamelles هكا، جا بزاف بزاف بنين. ايا درتو في ال four يطيب. وكنت خرجت العشية هنا رحت لبا جراح البازار حمزة في الطابق الاول يا البنات، رقم la boutique 109، بوتيك راسية. البنات ننصحكم من قلبي اللي راهم يجهزوا للامهات les jeunes filles، مهما كنتي، جميع النساء عندها واحد les modèles، واحد الحجابات، واحد العبايات، واحد les robes، واحد الجبب، صدقوني ما تلقاوهم في حتى جهة. واكدوا لي على la qualité، شوفوا la qualité تاع القماش rien à dire بزاف، يعني الوحدة طويلة متر 90 الله يبارك يجيها الحجاب. كاين بزاف اللي طوال ما يلقاوش الحجابات بالطول ديالها، eh ben عند رازيا تلقاي كلش. شوفوا la qualité، الطول اللي تحوس على الطول، قماش غسلي ولبسي، وتاني les grandes tailles، les grandes tailles عندها plusieurs modèles. شوفوا يا البنات هذا ال vert، شوفوا لي هذا ال vert، صبروا شوفوا لي هاد ال vert البنات، شوفوا الله يبارك. يعني كاين بزاف اللي يتبعوني يحبوا حاجة vraiment large وحاجه فضفاضة، وكاين بزاف les grandes tailles. هذا شوفوا اللي تلبس 60 راح يجيها، و presque كامل les modèles يلبسوا les grandes tailles. شوفوا لي الله يبارك. دوك انا ندير لكم جولة على كامل la boutique واش عندها واش ما عندهاش، هكذا باش تدو فكرة. اللي راهي حابة تكوموندي نخلي لها numéro تاع التليفون، نخلي لها la page ديالها، دخلوا ضربوا طله، وباذن الله ما راكمش رايحين تندموا على la qualité ديالها. Voilà شوفوا البنات قصت لكم quelques modèles. شوفوا لي هاد la robe شحال شابه، عبالكم قماشها ما تقدروش تيماجينيو. En plus la couleur هادي، شوفوا البنات يعني même وحده سمينه وتتزير منه ومنا، ما رانيش مزيرتها، même وحده سمينه تجيها واو vraiment شحال تهبل magnifique. شوفوا هذه قاعدة عرضه ما على باليش تلبسيها مع العشية جايينك ضياف تهبل. Voilà البنات شوفوا لي هاد la bleue هذه اللي وريتها لكم مقبل، شوفوا لي la broderie هنايا، هاد في يدها فيها هاد ال doré، شوفوا ال doré ديالها شحال شباب جاي brillanté هكا. وشوفوا هي كيفاش تجي. كاين بزاف اللي يحبوا المستور، تقول لك ما نقدرش نلبس زعما جبه cintrée ولا، شوفوا تجي بزاف هايلة. تجي sur taille شوية ومن تحتها évasée، بزاف بزاف شابه. هادي روعه يا البنات. عبالكم قماشها اغسلي ولبسي، هادي ما تسحقي تحدديها، ما تسحقي والو. voilà البنات، شوفوا لي هاد la robe جاية à fleurs في ال violet. déjà هاد les couleurs راهم بزاف ترند، بزاف بزاف شابه. بالكم la qualité تاع القماش magnifique، غسلي ولبسي يا مدام. و en plus فيها هاد le détail هنايا، تحبوا هادي بزاف شابه. voilà، ولا تربطوها هكذا للور، تحبوا حتى تربطوها منا من اللور ولا يجيبوا الرباط للقدام واو. هكذا بزاف شابه هذه، ولا هكذا. voilà، يقدروا حتى اللي يحبوا يديروا هنا البابيون تاع الرباط. هايك بزاف شابه، قماشها يهبل يهبل، ما شاء الله، روعه، grave عجبتني، خفيفه. كيما شفتوا البنات، وريت لكم quelques modèles، ما نقدرش نوري لكم كامل واش عندها في الحانوت، بصح صدقوني تروحوا ما تندموش، تلقاو la qualité وتلقاو le choix وتلقاو les couleurs اللي راهم tendance وتلقاو السعر المناسب. هادو هما الربعه حاجات اللي ناكد لكم عليهم، وكامل les modèles ما تلقاوهمش مطلسين في حوانت واحد اخرين. يعني الحانوت ديالها قالت لي نركز على la qualité وعلى الجودة والنوعيه. هذه هي. شوفوا لي هنا هاد العباية هذه يا البنات، شوفوا هذه تزيدوا لها un escarpin، الله الله، وكاش خمار فولاغ، ولا ديروا لها داك le style turc، شحال تجي شابه. تخرجي تتعشي ولا تروحي تزوري la famille ولا ما على باليش خرجه، بالطبع تزيد فيكم النص. شوفوا لي هذه تاني، هذيك ال jaune اللي قستها، هذه la couleur اللي فيها، يعني les couleurs اللي فيها هاد البوردو جاية شغل منمره. القماش ديالها يعني qualité ما نقدرش نحكي لكم عليها، la qualité ما impossible، لازم تروحوا تمسوا باش تفهموا واش حبيت نقصد لكم وواش راني نهضر. فيها ال jaune، فيها ال bleu، فيها هذه البوردو، هذه شغل ماشي bordeaux bordeaux، la couleur تاعها بزاف شابه. فيها هاد ال rose، هاد ال rose تاني بزاف la couleur تاعو حنينه. وفيها تاني هذا الباج ولا marron، marron clair. واحد la qualité يا البنات، نهضر ونأكد parce que انا مسيت وشفت بعيني. سمحوا لي، ما شاء الله ما شاء الله على la boutique ديالها، ربي ان شاء الله يوفقها. انسانه ما شاء الله خدامه، تستاهل اني ندعمها. شوفوا العبايات، عندها large choix، عندها العبايات اللي يجوا مفتوحين، عندها الجبب كيما هنا، هادو الجبب فيهم la broderie يعني في الصدر، حاجة vraiment qualité، ماشي سواقي ولا غير تشوفوا تفهموا. Vraiment les modèles اللي عندها grave عجبوني، وعبالكم portés يزيدوا يبانوا كتر. شوفوا لي هنايا، شوفوا لي ديك الخدمة تاع الجبه، يعني تلبسي جبه vraiment جبه بمعنى الكلمه، ولا بدعية ولا كيفاش يقولوا لها ناس الشرق، البدعية ولا القندوره، كل وحده كيفاش تسميها، vraiment حاجة واو. هذا ما كان. وفي كل موديل تلقاو plusieurs couleurs، يعني le choix عندها، كي تروحي ما تحيريش. عندها ال bleu، عندها ال blanc، ال rose، ال beige، ال vert، كلش كلش كامل les couleurs. المهم انا درت لكم جوله، نخلي لكم رقم الهاتف تاع الحانوت تاع مولاتو، راهي دير التوصيل 58 ولايه. انت تتواصلي معاها، تقولي لها الموديل اللي عجبك، تدخلي للصفحه ديالها في الانستغرام، في la page فيسبوك. نخلي لكم كامل المعلومات في صندوق الوصف وفي اول تعليق. على بالي كاين بزاف نسا يحبوا هاد les bons plans ويحبوا كي ن partager معاهم هكا des magasins، واش راهو يدور في الاسواق، واش كاين في باجراح، واش كاين يعني في الحوانت تاع البازار. على بالي راكم رايحين تفرحوا كتر كي ت commander وتشوفوا la qualité اللي تلحقكم. هذه هي الحاجة اللي ن confirmer ها لكم. المهم درت لكم جولة هكا خفيفة باش تدو فكره، باش تشوفوا كامل les modèles. راهو جاية دخلات على المسيد، على بالي كاين بالك عاملات، اساتذه، كاين اللي بناتهم يدخلوا la fac، اللي يدخلوا يقراو، اللي يدخلوا الجامعه، اللي يدخلوا ال lycée. eh ben حبيت نقلشكم هكا وندير لكم جولة خفيفة في المحل ديالها. المهم جميع وحده راهي مهتمة وعجبتها اي عفسه منا، نقول لك اتواصلي في هذا الرقم، قولي لها الموديل، قولي لها la taille، راهي رايحة. دير لك التوصيل حتى لباب الدار. ومن بعد هنايا البنات بعد ما دخلت للدار قلت لكم يومين وانا يعني مريضه ما درت لهم والو، مساكن غاضوني هاد اليومين. مالف ندير les pancakes، les crêpes، كل مرة كيفاش، مالف des sandwichs هكا à la va-vite. Eh ben قلت ندير لهم des mini cakes باش يستقهووا بيهم. درت هنايا 3 حبات تاع البيض، كاس تاع سكر بني، تقدروا ديروا السكر الابيض. درت la vanille liquide، تقدروا ديروا la vanille poudre، يعني ماشي لازم تتقيدوا بالمقادير دياولي. وضربتهم مليح بال batteur. البنات ضربوهم حتى وين السكر يذوب والخليط تاعكم يبيض. ومن بعد نزيد لهم كاس غير ربع تاع الزيت. بالنسبة للكاس، هذا الكاس تاعي يرفد كيما الكاس العادي هذاك المعروف تاع ام وليد، برك انا تكسروا لي هذوك الكيسان، à chaque fois نشري ويتكسروا لي. وهاد الخطرة سمعت بلي خرجوا تاع البلاستيك، ان شاء الله الا تلاقيت بيهم راني نزيد نشري باش نخليهم juste للوصفات. المهم كاس غير ربع تاع الزيت ولا كاس ناقص un doigt تاع الزيت، نضيفو على دفعات، يعني على 4 ولا 5 دفعات. En même temps راني نخلط في هذاك الخليط حتى وين تحسوا باللي كلش تجانس. بالنسبة هنايا الكيله تاع السوائل، درت نص كاس تاع كريمة سائله مع نص كاس تاع الحليب، يعني خلطت كيله تاع حليب، كيله عفوا تاع سوائل درت لها حليب و crème fraîche. تقدروا تبدلوها ب pâte à yaourt nature، كيما تقدروا ديروا كاس تاع الحليب carrément، يعني ماشي لازم la crème fraîche. انا بس كانت عندي قلت نخلط. هذه هي. بالنسبة هنا للفارينه حتاخذ لكم 2 كيسان وربع، 2 كيسان وربع مع زوج باكيات تاع la levure chimique، voilà. بالنسبة للخليط هنا تقدروا تنحوا شويه، تزيدوا له الكاكاو باش ديروا choco vanille، كيما تقدروا ديروه كامل vanille ولا ديروه كامل choco، يعني سمحوا لي، يعني عندكم الاختيار. البنات اللي تحب تفنن وعندها الخاطر وعندها الوقت، يلا كيما قال ابدعي، ديري شوية كاكاو وديري هذيك الطريقة تاع الزبره كيما نقولوا باش يجيك الكيك تاعك choco vanille. ولا ما عندكش الوقت يا اختي، ديري لهم vanille ولا choco هكا وهني روحك. المهم تكون حاجة نقية وتقلشي ولادك وتقلشي راجلك وتاكلوا حاجة vraiment تاع الدار وتجي بنينه وبطبع. المهم هنا درت 2 كيسان وربع تاع الفارينه، ضربت بال batteur غير في الدرجة الاولى، يعني ماشي لازم تضربوها بزاف. ومن بعد بديت نوجد في les moules دياولي. بالنسبة les moules انا استعملت هادوما jetables، voilà. البنات كنت وريتهم لكم la dernière fois في المشتريات. اللي ما عندهاش راهم يتباعوا كيما هادوما، بصح هما تاع ال inox aluminium، voilà. انا عندي بصح ما يكفونيش، يعني quantité صغيره. و même هادوما pratiques البنات، عبالكم كي تكوني رايحة تضيفي ولا تروحي تهني تحبي تدي في يدك هكا كاش 30 حبه تكون bien مشبحه، bien هكا منوعه. صدقوني ما كاش كيما jetable. انا وحده ما نحبش ندير في des moules هكا كي نروح نضيف ولا زعما ندي un plat تاع زجاج ولا، ماذا بيا ندي jetable باش ما يرجعوا لي، ما نحرجهم ما والو، voilà. المهم هنا بديت نعمر في هذوك les moules اللي يجوا فيهم لداخل déjà واحد ال papier cuisson هكا يجي فيهم شغل les caissettes باش كي تنحوهم يجوكم pratiques، voilà. ما تعمرهمش حتى للفم parce que déjà العجينة تاعنا فيها la levure راهي رايحة تتنفخ كيما المسكوتشو، على بالي كامل تعرفوا. بديت نعمر فيهم الثلث برك، يعني نخلي هذاك ال un doigt فارغ من الفوق. كنت مسخنه ال four تاعي على اعلى درجه البنات، كنت شعلته قبل ما نبدا نخلط في les ingrédients كامل. هذه يعني نصيحة نمدها لكم، لازم ال four تاعكم يكون سخون، ومن بعد كي تحطوا les mini cakes تاعكم يطيبوا نقصوا له ولا ديروه كيما انا نديروه في الدرجة الثالثه، نديروه في رقم 3. هنا نزيد نمد لكم astuce باش الكيك تاعكم يتشقق، que ce soit صغير ولا كبير. ديروا المارغارين ولا الزبدة وديروا un trait هكا في الوسط، voilà. شوفوا انا حكمت ال papier cuisson درتو على شكل poche à douille ودرت بالزبده هكا خط في الوسط باش هذيك الزبدة تذوب والكيك تاعنا يجينا مشقق، voilà. هذه هي النتيجة هنا بعد ما طابلي من الفوق ومن التحت، يعني ما شعلتلوش من الفوق بزاف، ما نكذبش عليكم كان تحمر لي من الفوق ومن التحت en même temps، parce que كي تكون العجينة هايلة وتكون la recette ناجحة راح. يتحمر لكم من الفوق ومن التحت ويجيكم doré بزاف بزاف شباب. الوصفة هذه جربوها، على بالي راح تعجبكم. هنا غير خرجتهم من ال four، دهنتهم ب la gelée، درت لهم une quantité لاباس بها تاع la gelée، ودرت لهم تاني les amandes effilées اللي كنت دخلتهم وحمصتهم في ال four، يعني هكاك مقرمشين، درتهم فوق هذيك la gelée. تقدروا هنايا ديروا لهم chocolat à tartiner، ديروا لهم la pâte à pistache، ديروا لهم المعجون ولا noix de coco، تحبوا ديروهم تخلوهم هكاك، ديروا لهم sucre glace، لكم الاختيار، glaçage au chocolat. المهم التزيين يولي ليكم. هذه هي حبيباتي، لحقنا النهاية تاع la routine. سلام.